caqasne nama waan faayidaa isaa dubbatuun caqasne nama waan faayidaa isaan qabne bira guutu ilmi namaa jechuun xabiyatti nama rabbi rahmata godheef malee waan isaa faayidaa qabu taa'ee caqasuu hin danda'u laa yastati waan isaa bu'aa qabu taa'ee numan caqasne waan isaa bu'aa hin qabne waan yeroo isaa nyaatu waan yeroo isaa balleessu waan nama hamatu nama arrabsu inni illee waliin dhuga itti muti ajaa'iba qabaa usanii waliin sheer godhataa jechuudha nama hamatu as gubbaa waliin yes jee gartee ililli sheer godhee laayiki godhaaf dilii tana waliin ni qabamoon qabu billaa aleek wallahi shakkii takka malee waliin qaba shakkii takka malee waliin qaba shakkii takka malee waa'ee hamaa irratti yeroo hedduu irraa dubbannee turre nama tokko hagartee nama hamatu ka'ati teeysee dhuga tu gartee teeysee dhaggeeffattee jechuudha ka duran dhaabban ammaa cal jetteetuma dhaggeeffatte ka ililliin darbine ka laayikiin goone ka sheeriin goone ka itti muudin jenneen dhuga kan jenneen usteetuma teeysee caqastu sheerii waliin qabda hama gartee sheektichi yookaa gurbaan gartee dargaarri geessaa tokko kaasirraa nama arrabsu kaasirra nama asirra hin jirre bikka inni jirutti gartee hamatu akka waliin qabdu beeyta sheerii daliila sii fida ragaa sii fida rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee riwaayaa diyaa'ul maqdasiin odeyse diyaa'ul maqdasii hadiisa kana شيخ محمد ناصر الدين الباني صحيح قده ابن حجر الاسقلاني صحيح قده شيخ محمد ولو صحيح قده جبل علماء الجر والتعديل ابن حجر الاسقلاني رجل دير عجائبة عجزت المرأة أن تلد مثل حافظ ابن حجر جير الباني علماء الدون قدتف ابن حجر الاسقلاني يجون حديث قرتي صحيح في ضعيف قرد وكذلك الباني قاف إني دو أجزت المرأة أن تلد مثل الباني جان إيرك الباني قرتي دبرتين دهو دردبت الشيخ محمد ولو رجال أجايبا أسري تنتي خبان فليسن جين إلا يو الباني تيمالي أسري تنتي أبان فدك تسا ميدانا سا قرتي سوسوسو نمني دندو نجيرو نما قرتي مسلم قفا بحر المحيط مجلا أفرتمي تربة باس فوليومي أفرتمي تربة نسائي أفرتمي أفر كتابة خبرا خيني باسي هنگن قبو مسالاتنا كان جنجلشي هذا هو الراجح جو فقه النمبر واني أصول النمبر واني رجال في كل فن خجين أينو مقبل إنه هذا الوادي أدون دوين عالمني يمن شيخ محمد ولو علامة حديث السيقول دياء المقدسين وديس وان جدوبا قافتكو جي رسولي صلوات ربي السلام عليه أكما قرتي عربني كن سفرك زي ديمو خادمان ديمة أينو فينيو وجبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه عمر رسوله صلوات ربي السلام عليه أبو بكر الصديق في عمر خادم فرتني ديما خادمان ديما خيسان قدم كان دوبا غرتي ودو سفر ديماني مخا قدا تكو غرتي خغاديسا رسوله فديسن صلوات ربي السلام عليه ديسني في سان تكو فغاتني ارغما ربي مخا سنجل تكو قيلولا غودي اسان اللي مخا جلا چيچيسني خادم تتاني خادم نساني تستكو چيسه إريم نخوتين خنا مالو لنجان أبو بكر يخا عمر تكو لمن را تكو دبت صحابة إرجما ربي رضي الله عنهم أبو بكر لما فيزا جنتها دنيا رد ليس كما تقول الشيعة والربيدات يت أبو بكر ربي فيزا قرتي جنتها دنيا رد كنف شيعا والربيدات يت عمر ربي سبحانه وتعالى فيزا جنتها رد دنيا رد فيزا جنتها دويف أبو بكر وعمر في النار جان
كافرة مرتدي لا جانين خنا دوبا خادم نساني رفجر وان جان دوبا أبوكم قربان لمن لا تكوجي أبوكم قربان جي أكنا ما قرتي هريم نسا خنا ما قرتي منا سفر جروتيني هريبا نما منا جروتي خريسي رفا هنغنا جي أبو بكر جي عمر جي روان لمن لا تكوجي اتي يو أبو بكر جي عمر ريدا جيفت عمر يو جي أبو بكر ريدا جيفت بس بالله عليك اسمع لقيك جولت خنا دوبا قربان الربا خاسني ديمتي رسول الدكي ارجما ربي درو واين تقرمت كونوا ابو بكر في عمر تكو غرتي غربا حمتن خادم تيچغرتي حمتن ابو كوني الربا غرتي غندا الربا منار رفو جرا واي الربا سفر رفو تنجرو خنا دبتن انغر مجان يا اخي نافي ديلين غرتي 2025 باوجرتي ديلين غرتي نوتي 2024 iyadan hangana mahaman irra gudda waan nuti nama amanne waan dalaganne hamaan fidne ya wara social media isma'uni meena dhageeffadha billahi alaykum na dhageeffadha mataa khiyyarraa eegali khasaaraa nuti keessa jiru kana duuba gurbaa irribaa kaasanii deemiti ergamaa rabbiirraa biddeena tokko gartee khubzii qabna شعير خغرتي غربورا تولفم دينا غربورا تولفم خنا نياتن سيغله خنا نياتن دمفنو فيدي يعني رسول برا صلوات ربي السلام عليه هيا جي غاي ريبا خاسني وان جتون ابو بكر في عمر السلام عليكم سنجان دم فغرتي نوقيتي بدينا تنيانا خبزي خينيا غرتي تنيانا خبزي يعني جرف بياربا غربورا تولچني كيف فيغي دكه يا رسول الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سنجان ابو بكر في عمر دم فغرتي نوقيتي خبزي غرتي بدينا تنيانا يعني وان جتون قتيد يتدمتموها بردرو دم فتنا قتني نياتني جين ديما قسم جينت وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سردي بيسي دم فتنا قتني نياتن سنين جي جين دي بتدبي وتكرركم قربان خادم نيچو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ارجما ربي وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سنين جي دم فتنا قتني نياتن سنين جي رفتن يقولوا دم فيهم التنقل هيديروا رسول الله صلى الله عليه وسلم مالتان جاني غرتي في غني دقن يا ارجما ربي برنوتي دم فتنا كن نبر واتك كنيان نبر ايسا تنقن وانجيم بلهم اخيكما لا بلهم اخيكما فونو بليس غيزني تنقتن خجي نم توكو خدغيفته خلمداي دغيفته اسيلچو جيلال اسيلچو اسميت بالله عليك دغيفته دغيسه توكوني عرفسا توكوني نعمتا خانتا ايتي اتموت اللي يول درباف شير لايك غوتي تيسه نما عرفس نما هيو توكو عرفس نما غرتي شيخه توكو عرفس استاذ توكو عرفس عالمه توكو عرفس يا رخين يدوران درسي عربني واتكنا من غدو بيخ يا اخي بالله عليك نما علماء توكو ديسي سيغله دراسات توكو ديسي نوم فديو يو عرفسته عرب نمني أنبياء أفرفمي نوما جيرة نمني رسول الله صلوات ربي السلام عليه أرفمي نوما جيرة أرمني سن الجنو أنبياء قد ديبسي جرال نو أبدا الجنو إسان دابتني في ديبسني رسول الله صلوات ربي السلام عليه الرفسون ربين توكو لما ديبسته ربي لما جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه ربين كي يتوكو قومي أني قرتي خنا إسني جيسا سيقاله بلغ ما أنزل إليك أتي وان قرتي جيرو أكب سيسي حواسا وان جيرو لغات تيمي
خفودا تشيز ربي ملي سيمتي سيقال أبا ورسي جلو مومت إيقا ورسي جلو واني ما مخنا أتفرقتي فرقتشو باتي وان نما علماء في نما شيخان نكون قبل ولكن مو ورسي بوسون حجاسر دابون ديرك أما غرتي علماء ديرك أما علماء أتفرقتشون واتك أتي دك أبسيسو قف جي ربي سبحانه وتعالى رسولا صلوات ربي السلام عليه لست عليهم بمسيطر كسي تلك هم نام فرجيفتا هم يان كركوري فرجيفتا لا انجير وني كسي التبليغ فقط دك أبسيس هيمي أمدت لغاتي دوسي قرو أمدت انتباتين أمدت انتباتين بالله عليك لغاتو بدو بكسي دي ترف تيمي لغا أمتا ونكون سري متي أمتا علي سيني تيرتا نكون سري متي جين مال جين لغا تيمي وانا قرت تيمي